أقول حق فهد اليوسف ما مارسته حكومتك اللي أنت رئيسها الحقيقي في قضية سهل، وفي قضية إقصاء الضباط، وفي قضية لا يستلم منصب إلا جنسية أولى. هذا الأمر مرفوض. غيرك حاول أن يعزل بالجنسية، أن يقيم عزل سياسي في الجنسية. الآن أنت تأتي في الجنسية وتقيم عزل مجتمعي. وأقول له باختصار يا شيخ فهد، خلي اللي عندك يقولون لك شنو نظرة الناس لك بعد القوانين الأخيرة اللي فتتت المجتمع الكويتي. نعرف خالد شخير يعني من 2012، ومن قبل 2012 احنا نعرفه، شهادتنا فيه مجروحه. برز بروز الاسد في المجلس وثبت على مواقفه، وصارت الامور اللي صارت ولا زال ثابت، وان شاء الله باذن الله راح نشوفه ثابت واقوى في المجلس القادم. محبة خالد اليوم انا تعنيت له وجيت له، واشوف الحضور الطيب ما شاء الله كله عشان خالد. وخالد ما شاء الله دكتور مبدع ولكل احترام وتقدير، يخفي الاقبال الطيب هذا اللي شفناه اليوم بالندوه. والله ابو بدر مواقفه دائما مشرفه، جربينا قبل عسى ربي يوفقه، يعني محبينه واجد. خير من استاجرت القوي الامين، ابن الحلال ان شاء الله نستأمنه، يستاهل ابو بدر. كلامي واضح. محمد صباح السالم صرح وقال باكورة التعاون مع الحكومة القادمة، الزيادات المالية والقرض الحسن. وقلت له يا ابو صباح حط لهم شرط ثالث، استبعاد فهد اليوسف عن الحكومة القادمة، لأن عنصر تأزيم.